السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ دابا اليوم اثنين 10 في الشهر، 10 في شهر 10. جيت للسويسري، جبنا صلاح الدين، عنده الشبكة. اثنين، 2 في شهر 10 كانت عنده الشبكة فايق، ودابا 10 في شهر 10 عنده الشبكة ناعس. ونتمنى يخرج الشبكة على خير وبخير يا ربي، والله يشافي الجميع. وسوسة الاطفال عامر. دابا حنا جالسين، الوالدة تتنعسو، فيقاتو مسكين مع 3 ديال الصباح، ودابا راه تتنعسو. دابا هو عينيه معلول اللي فايق مبغاش ينعس. ونتمناو الشفاء للجميع يا ربي، الله يشافي الجميع. هذه واحد الجريدة مور، كنتي ديال الشبكة، يعني الانسان تيخرج اللي قمت تيخرج هنايا والحمد لله. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يشافي الجميع. دابا مساكن الاكثر ديال العيالات تينعسوا ولادهم على حساب، عندهم الشبكة ناعسين، وما خصهم يديروا حتى شي لا بنج باش ينعس لا والو، خاص ينعس طبيعي باش يشوف الشعيرات ديال الراس كيفاش دايرين. ونتمناو يا ربي الشفاء للجميع، الله يشافي الجميع يا ربي. السويسي هاز بزاف، كلشي عامر، السويسي ديال الاطفال ديال الكبار ديال الولادة كلشي عامر. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. واحد المراة مسكينه اللي بقات فيا، قالت تنجي، قالت تنجي هنايا، تنجي مقطعه في المركوب، نطلب هذا ونطلب هذا باش نوصل هنا، توصل ولد بنتها. لا اله الا الله محمد رسول الله. وصافي الفقر صعيب والمرض، الله يدير شي تاويل الخير وصافي.